السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي يكون اول لايف بالنسبة للإلكتريسيتي 3. اليزي دونك غير تجمعوا باش نبداو. يلا. راه ديجا صيفط لكم لا سيري اللي غادي نخدموا، لا سيري نيميرو 1 راني صيفطتها لكم في الجروب غير دابا. وحاجه اخرى في لي لايف ما غاديش نخدم غير لا سيري، غادي نعطيكم الكور ريزومي، داكوغ، ريزومي على الكور بلوس لا سيري. وفي لي فيديو غادي نخدمو الكور ديتاي، داكوغ. راه لي فيديو انا ابارتيغ من راه اليوم كنت غادي نكملهم لكم، حطيتهم مي ما ساليتش، كنت نقاد في هذيك لا سيري. دونك راه غدا غادي يكونوا عندكم ديال الالكتريسيتي 3 ديال البارتي 1، داكوغ. اليزي دونك قولوا لي واش ليماج كتبان مزيان ولا لا باش نبداو. يلا 2 دقائق ونبداو. سي بون، ليماج كتبان مزيان، الصوت مسموع. ليماج والصوت اهم حاجه، ليماج والصوت. الا كانوا هادو كاينين غادي نبدا. يلا عطاوني ليماج والصوت، الا كانوا هادو مسموعين مزيان دونك غادي نبداو. قبل ما نمسح الطابلو، واش داكشي اللي في الطابلو كيبان؟ سي بون، اون فا كومونسي. اليسي دونك نبداو على بركه الله. يلا نمسحو الباب. لايف نيميرو 1. دونك اليوم غادي نشوفوا اللايف الاول من الكتريسيتي 3، لايف 1. الوغ في لي لايف باش نشرح لكم البروغرام دو طرافاي. دونك في لي لايف غادي يكون الريزومي، الكور ريزومي. حنا دابا غنخدموا لو ماكسيموم في شابيتر 1، داكوغ. واخا باقي ما حطيتش لي فيديو، مي لي فيديو راهم واجدين. دونك ابارتيغ من اليوم وغدا ان شاء الله غادي نبدا نحطهم لكم. مي راه لي لايف باش نشرح لكم هادشي اللي غنخدموا في لي لايف راه كافي باش تفاليدي وباش يكونوا عندك حتى دي مونسيون. مي هادشي اللي غنعطيك بحال غادا نحفظك، سيتادير لا ديمونستراسيون وداك الروينه كامله غادي تلقاوها في لي فيديو اللي كنحط لكم في الصباح، داكوغ. في لي فيديو فين كاينه لا ديمونستراسيون. دونك هنا غادي نعطيو واحد الريزومي ديال الكور ونخدمو لي زيكزيرسيس. سي كلير؟ دونك نبداو على بركه الله. تجمعوا ونبداو. اليسي يلا. دونك نبداو. الوغ بالنسبه للموديول ديال الالكتريسيتي 3، فهاد الموديول شنو فيه؟ راه جامع ليا الالكتروستاتيك
داكوغ هذا راه جامع الالكترو ستاتيك بلس داكوغ électromagnétisme. L'électrostatique plus l'électromagnétisme. Donc l'électrostatique plus l'électromagnétisme. هذه ديال S2 وهذا ديال S3 بلس شي حوايج اخرين. سي كلير. دونك داكشي علاش في لي فيديو كنحاول ندير لي غابيل. الوغ اهم حاجه شفنا في الالكتروستاتيك هي لو شون الكتريك ياك. دونك راه حطيتو لكم في لي فيديو اجيو معايا. Pour le champ électrique, la méthode باش كنحسب le champ E. Allez-y, donc le champ اولا قبل ما نوصل لو شون شنو هما اللي كيديروا لي هاد لو شون هاد لو شون واش كيجي من السما؟ لا لو شون الكتريك كيكريوه لي شارج الكتريك داكور. دونك هادوك لي شارج الكتريك اشنو عندنا في لي شارج الكتريك. دونك اول حاجه غنشوفو سي لي شارج الكتريك داكور. فهاد لي شارج الكتريك اشنو عندي؟ كاين دي شارج بونكتويل وعندي لا ديستريبيسيون دو شارج. ياك عندي دي شارج بونكتويل يعني نقطيه نقطه شارج نقطه داكور. عندي شارج بونكتويل سيتادير نقطيه داكور. وعندنا une distribution de charge. Distribution de charge. Alors, charge ponctuelle, c'est point, مثلا واحد charge Q, d'accord. كتكريي واحد لو شون وكتابليكي واحد لا فورس. عندي distribution de charge. فلا distribution de charge كاينين ثلاثة. كاين distribution surfacique, linéique, volumique, d'accord. Donc عندنا distribution linéique وعندنا distribution surfacique وعندنا شنو distribution volumique. بالنسبة لا distribution linéique هي Q اش كتساوي l'intégrale ديال لامدا دي ال. هنا في السيرفاسي Q ايكال شوف غير واش اللايف مازال خدام ولا لا. ياك كيبان سامخش كيبان شاك فوا كنجي نشوف داكشي واش باقي كيبان ولا لا. دونك سي دوبل انتيغرال ديال سيغما دي اس وهنا كيو ايكال تريبل انتيغرال ديال غو دي في. سي كلير. اليسي دونك هنا اشنو كتلاحظوا باللي عندي دي ال عندي دي اس عندي دي في. دونك خاصني نكون كنعرف كيفاش نحسب الدي ال وكيفاش نحسب الدي اس وكيفاش نحسب الدي في. يعني على حساب لو سيستيم دو كوردوني اللي انا خدام فيه داكور. داكشي علاش غادي نحاول ندير لكم واحد الغابيل ماتيماتيك على كيفاش نحسبوا الدي ال دي اس و دي في بالنسبه لي كوردوني كارتيزيان سيلندريك سفيريك. سي كلير. الي زيد تبع معايا الله يرضي عليك. دونك نبداو بلي كوردوني كارتيزيان. يلا غابيل ماتيماتيك على كيفاش نحسبوا دي اس. غنمسح هنا دونك غنديرو واحد الغابيل. يلا دونك غابيل ماتيماتيك نبداو بلي كوردوني كارتيزيان. اللي هما اكس ايكغيك زد. بالنسبه لي كوردوني كارتيزيان عندك دي ال راه هي دي اكس اولا هي دي ايكغيك اولا هي دي زد داكوغ. و دي اس راه يا اما تكون دي اس دي اكس دي ايكغيك اولا دي اس ايكال دي اكس دي زد ou bien ds égale dy dz. C'est clair. بالنسبة ل s ou bien dv
راه هي دي اكس دي اي دي زد. دونك هنا بغيت ال كنانتيغري انتيغرال سامبل ونشوف هذيك اكس مناش كتفاري علاش. لا ميم شوز بالنسبه لدي اس كندير دوبل انتيغرال و دي في كندير تريبل انتيغرال. سي كلير. سير معايا دابا لي كوردوني سيلندريك. نمشيو لي كوردوني سيلندريك. اجي معايا الله يرضي عليك. كوردوني سيلندريك. لي كوردوني سيلندريك هما رو تيتا اي زد. داكوغ. دونك بالنسبه لي كوردوني سيلندريك اللي هما رو تيتا زد دي ال. الوغ هنايا خاصك تعرف بلي تيتا او بيان رو كتفاري من زيرو ل ار. تيتا كتفاري من زيرو ل دو بي و زد راها كتنتمي ل ار. داكوغ. دونك بالنسبه ل دي ال دي ال ايكال رو فوا دي تيتا. بالنسبه للدي اس في لي كوردوني سيلندريك عندي ثلاثه. عندي بوغ ديسك و كاري و سيلندر. داكوغ. دونك بالنسبه للدي اس كاينين ثلاثه. كاين الدي اس ديال لو ديسك ايكال بالنسبه للديسك هي رو دي رو دي تيتا. داكوغ. هي رو دي تيتا بور لو ديسك. سي كلير. بالنسبه للكاري ايكال رو دي زد. وبالنسبه لو سيلندر هي رو دي تيتا دي زد. داكوغ. يعني سي دي رو دي زد. وبالنسبه لو سيلندر دي اس ديال لو سيلندر ايكال رو ou bien d rho d θ dz. C'est rho d θ dz ou bien r d θ dz. C'est clair. Pour dv égale rho d rho d θ et dz. Voilà ds dl dv dans le coordonnées cylindrique. شوف راه هادو الا ما كنتيش عارفهم راه غتجيبها في راسك. راه باش نكون معاك واضح راه اكفس حاجه هي تكون حافظ لي فورميل وفاهم كل شيء ونهار الامتحان تنسى على الدي اس ولا على الدي في. راه ما غاتقدر دير والو ما كنتيش عارف هادو. راه واخا تكون عارف داك الشيء كامل اللي غنشوفو راه هادو مهمين بزاف بزاف بزاف. سي كلير. دونك سير معايا دابا لي كوردوني سفيريك. دونك سير معايا لي كوردوني سفيريك. اليزي. دونك سير معايا عافاك لي كوردوني سفيريك. كوردوني سفيريك اللي هما ار تيتا في. داكوغ. بالنسبه ل ار كتفاري من زيرو لغون ار. بوتيت ار كتفاري من زيرو لغون ار. تيتا كتفاري من زيرو لبي. في كتفاري من زيرو لدو بي. داكوغ. اليزي. دونك شاك فوا غادي نجي نشوف واش كاين شي سؤال ولا لا. واش ليماج مازال كتبان؟ ليماج واضحه ياك؟ ما كيبانش؟ واش ما كيبانش ليكم؟ سي با بوسيبل. واش كيبان ولا ما كيبانش؟ ما يمكنش راه الكونيكسيون طالعه مزيان. يلا تيستيت. ما كاينش مشكل في لا كونيكسيون. سي نخرج عاود دخل.
اليزي سربيو عافاكم. اللي ما كيبانش راه البروبليم من عندك. تا غنزومي راه ما غيبقاش الطابلو يبان لا زوميت. ها الزوم راه ما غاديش نكادري الطابلو كامل. الشي راه ما يمكنش راه كيبان. دونك اللي ما كيبانش المشكل راه من عنده. سي بون. اللي ما كيبانش ليه البروبليم راه من عنده الشباب. دونك بالنسبه لي كوردوني سفيريك دي ال سي ار ديفي. دونك دي ال ايغال ار ديفي. دي اس ايغال ار au carré sinus θ dθ défi dv égale r au carré dr sinus θ dθ défi. فوالا هادو خاصهم يتحفظوا باركور ياك. هادو حفظوهم باركور الله يرضي عليكم. راه مهمين. الا ما كنتيش عارف هادو بلا ما تشبه معايا هادشي الاخر. سي كلير. دونك اجيو نكملو. دونك خذوا هادو اجيو دابا نكملو. بويسك عندي واحد لا شارج او بيان عندي دي شارج، يعني هاد لي شارج غيكريو ليا واحد لو شون الكتريك. الوغ هذاك لو شون الكتريك او كيتحسب بدو ميثود. داكوغ. لو شون الكتريك او لو شون او لو شون او مالو كنحسبوه بجوج ديال لي ميثود. دونك عندي لا ميثود ديريكت، كاين لا ميثود ديريكت. داكوغ. ميثود ديريكت وكاين تيوريم دو غوس. كاين تيوريم دو غوس. بالنسبه لا ميثود ديريكت عندنا بلي دي او ايغال 1 sur 4 pi epsilon 0 d de q sur r au carré suivant u. d'accord. وعلى حساب واش عندك ديستريبيسيون سيرفاسيك ولا نينيك ولا فوليميك. الا كانت بونكتويال راه كتدير او وكتدير هنا q. سي كلير. هذيك لا شارج اللي كتكري داك لو شون الكتريك. فاهمين؟ دونك بور تيوريم دو غوس فكنخدمو بلو فلو ايغال. انا شرحتو لكم في لا فيديو. دونك سي دوبل انتيغرال ديال او دي اس ايغال لا سوم ديال كيو انتيريور سور ابسيلون زيرو. دونك هنا كنخدم في جوج ديال الحالات. الا كان عندي ان سيلندر وإلا كانت عندي اون سفير. داكوغ. دونك غادي نمسح هاد الشيء. حاولوا تسكرينيوه اولا كتبوه ولا اللي بغيتو. اليزي خاصني نزرب لانني خاصني نخدم لو ماكسيموم في هاد الشابيتر وباقي تابعني لايف اخر ديال الميكانيك كونتيك. اليزي. دونك غادي نمسح هادشي غنمسح. سي بون. غنمسح هذا سكريني ولا اللي بغيتو. يلا. دونك هنا عندنا بوغ واحد السيلندر اش غيكون؟ كيكون عندك او ايغال لا سوم ديال كيو انتيريور سور دو بي ار اش epsilon 0 depuis RH epsilon 0. D'accord. Pour une sphère, il y a E بالنسبة لواحد لا sphère E égale la somme de Q intérieur sur 4 pi epsilon 0 R au carré. C'est clair? Voilà, هذا سي لو شون الكتريك او. داكوغ. هذا شنو هو قلنا؟ سي لو شون الكتريك او. راني شرحتو ديجا في لي فيديو بلا ديتاي. داكوغ. راه ديتاييتو مزيان. فاهمين؟
دونك دابا غنمشيو لو شون اشنو كيتبعو لو بوتونسييل ياك حيت شنو قلنا الصباح قلنا بلي الا شديت هاد لو شون وحسبت ليه البريميتيف كنلقى لو بوتونسييل ياك الا حسبت البريميتيف ديال لو شون الكتريك شنو كنلقى لو بوتونسييل الكتريك في دونك غنمشيو دابا لو بوتونسييل الكتريك في اليزي دونك كنحاول نعطيكم ريزومي حيت كاين اللي كيموت على هاد لي ريزومي ماشي مشكل نعطيوه لكم يلا دونك لو شون ou bien le potentiel électrique V le potentiel V d'accord بالنسبه لو potentiel V حتى هو كيتحسب بدو ميثود يا اما بلا ميثود ديريكت او لا ابري l'expression ديال لو شون الكتريك او صافي كنحسبوه بدو ميثود دونك هذا يا اما يتحسب ميثود ديريكت ها هو دونك او ou bien V pardon لا ميثود يتحسب بلا ميثود دابخي لا ميثود ديريكت قولوا لي هذا الخضر واش كيبان الخضر اللي كنكتب به واش كيبان في الطابلو ولا لا باش الا ما كانش كيبان ما نبقاش نكتب به دونك لا ميثود ديريكت وعندنا نحسبو دابخي لو شون او دونك الخضر قولوا لي واش نكمل به الكتابه ولا لا عافاكم الخضر واش نكمل به الكتابه الا ما كانش كيبان نحبس ما نبقاش نكتب به نكتب بالزرق سير بيه واحد يعطيني لا ريبونس ولي لايف غيبقى اونجستري غير قولوا لي السيرو خضر واش كيبان في الطابلو ولا لا سي بون دونك لا ميثود ديريكت هي هادي كنقولوا بلي دي في واحد البوان ام ايغال دي كيو sur 4 pi epsilon 0 r d'accord دونك وبالنسبه d'après le champ فكنعرفوا بلي او ايغال موان غراد ديال اش دو في دونك الغراد راه حنا شفناه في لا فيديو اللي حطيت لكم الصباح على حساب واش خدامين في كوردوني كارتيسيان اولا في كوردوني سيلندريك اولا في كوردوني سفيريك داكوغ دونك هادو هما لي دو ميثود باش كنحسبوا لو بوتونسييل اليزي سي كلير يلا الا ساليتو نمسح هادشي سيروا معايا عافاكم غنبداو بالديبول الكتروستاتيك سير معايا الديبول الكتروستاتيك دونك غنمسح هنا نديرو الديبول الكتروستاتيك يلا راه لا سيري صيفطتها لكم حيت غنديرو ليكزارسيس من لا سيري فاش غنشرح ديبول الكتروستاتيك يلا سير ديبول الكتروستاتيك شنو هو ان ديبول الكتروستاتيك بالنسبه لا ديفينيسيون ديتايي غادي تلقاوها في لا فيديو ان شاء الله غادي نحطها لكم في لا فيديو دونك ديبول الكتروستاتيك كيكونوا عندي دو شارج دو سين اوبوزي يعني وحده بوزيتيف ووحده نيجاتيف هذوك لي دو شارج كيكونوا قراب لبعضياتهم داكوغ دونك هذوك لي دو شارج
كيفاش كيكونوا بلو بروش سيتادير كيكونوا قراب لبعضياتهم هنا كتكون عندي واحد لا شارج موان كيو في البوان ا داكوغ وهنا عندي واحد لا شارج بلوس كيو في البوان بي سي كلير وبيناتهم واحد لا ديستونس صغيره اون ديستونس صغيره بزاف داكوغ وهنا عندي واحد البوان ام الوغ باش يكون هذا ان ديبول الكتريك فخاص هاد لا ديستونس هادي اللي هي ا تكون انفيريور على لا ديستونس اللي كتبعد على ديبول بوان ام اللي هي ار سيتادير خاص تكون ا تري انفيريور دوفون ار هذا هو ان ديبول الكتروستاتيك داكوغ كيكونوا فيه دو شارج اوبوزي قراب لبعضياتهم سي كلير دونك هاد الديبول هذا كيتكون من جوج ديال لي شارج ياك اوتوماتيكمون غيكريي واحد لو شون الكتريك في البوان ام يعني غادي يكريي واحد لو بوتونسيال في البوان ام داكوغ في هاد البوان هادي السؤال هو شحال هو هاد لو شون الكتريك اللي غيتكريا في البوان ام وشحال هو لو بوتونسيال اللي غيتكريا في البوان ام بالنسبه لو بوتونسيال اجاو معايا الله يرضي عليكم بالنسبه لو بوتونسيال دونك في البوان ام هنا شحال عندي من شارج عندي جوج ديال لي شارج سيتادير كل شارج غادا تكري واحد البوتونسيال في البوان ام سيتادير باللي في البوان ام اش غتساوي لك غتساوي لك هي في اللي كتكري البوان ا او بيان لا شارج اللي كاينه في البوان ا بلس لو بوتونسيال كريي بار لا شارج اللي كاينه في البوان بي افيك عطاوني ليكسبرسيون ديال كل وحده فيهم راه ديجا شرحت لكم لو بوتونسيال يلا شحال في البوان ا شحال هي قولوا اليسي دونك ما ننساش بلي البوان ا هادي راه بعيده بواحد لا ديستونس ار هاي دونك هنا هادي بعيده بلا ديستونس ار ا وهادي بعيده على بي بلا ديستونس ار بي دونك في البوان ا هي 1 sur 4 بي إبسيلون زيرو فاش مضروبة في كيو ولكن في البوان ا راه عندك موان كيو ماشي كيو داكوغ عندنا اشنو عندنا موان كيو سور ار ا داكوغ و لو بوتونسيال في البوان بي في البوان بي اش غتساوي راه هي 1 sur 4 pi bien sûr هنا لا فوا داكوغ دونك 1 sur 4 pi epsilon 0 q sur r b voilà l'expression ديال le potentiel اللي كيكري هاد دو ديبول على البوان ام واش تشوفوا سي كلير واش هادشي واضح حطوا لا سيري لانني غنخدمها دابا لا سيري 1 ليكزيرسيس 1 فهمنا شنو هو ان ديبول الكتروستاتيك allez-y donc la même chose بالنسبه للبوتونسيال دونك لو بوتونسيال اللي كيكري واحد لو ديبول اش غيساوي لك راه هو لو بوتونسيال اللي كتكري لا شارج ا بلس لو بوتونسيال او بيان لو شون اللي كتكري لا شارج ا بلس لو شون اللي كتكري لا شارج بي سي كلير دونك سير معايا دابا le moment dipolaire allez-y le moment dipolaire غنمسح هذا le moment dipolaire. Donc chaque dipôle
caractérisé par le moment qui s'appelle le moment bipolaire. D'accord? Le moment bipolaire qui est de la charge négative vers la charge positive. D'accord? Donc chaque moment ou bien chaque dipôle caractérisé par le moment qui s'appelle moment dipolaire. D'accord? Donc un dipôle est caractérisé par un moment bipolaire défini par le moment bipolaire défini par la relation هذه. Donc أول relation جديدة عليكم، كاين اللي قراه في اس 2 كاين اللي ما قراش في اس 2. داكوغ؟ كاينين دي بروف كيقراو هاد الديبول كيتقرا في اس 2 كاين اللي ما قراش في اس 2. دونك أول علاقة جديدة عليكم هي هادي لو مومون ديبولير ديال واحد ديبول إيكال لا فالور ابسولو ديال لا شارج كيو فوا AB. D'accord? Fois AB. Ou toujours le sens ديالو راه كيمشي من A vers B. Donc le sens ديالو راه غادي مع AB. C'est clair? Donc كيمشي من la charge négative vers la charge positive. C'est clair? ديما كيمشي من la charge négative vers la charge positive. بالنسبة للunité ديالو هي الكولوم فوا المتر أو الدوبار. D'accord? هاد بي كيتسمى لو مومون بيبولير هو هذا. شنو كيتسمى الدراري؟ هذا كيتسمى لو مومون بيبولير. لونيتي ديالو يا اما الكولوم فوا المتر او بيان دبي. داكوغ؟ ماشي ديال الامارات، ماشي الدوري الاماراتي الممتاز، دبي يونيتي. داكوغ؟ دونك خاصك تعرف دوز ليا من الكولوم بمتر لدبي. سي كلير؟ دونك خاصك تعرف دوز من الكولوم بمتر لدبي. اليزي. دونك واحد كولوم فيها 1 sur 3 فوا 10 على بويسونس موان 29 على ما اظن دبي. اليزي. دونك واحد لي زونيتي نتابعوا الله يرضي عليكم. واحد دبي égale 1 sur 3 fois 10 à la puissance moins 29 كولوم في المتر. هذه حتى هي مهمة بزاف، الله يحطها لكم في لي زينيتي تكونوا عارفين. داكوغ؟ اليسي. واش كاين شي سؤال؟ غنرجع نشوف يلا حيت خاصني نزرب عفاكم. جبدوا لي لا سيري اكزرسيس 1. Donc entre deux charges de signe opposé كيتكريا واحد لو مومون. هذاك لو مومون كنسميوه لو مومون ديبولير كيساوي لا فالور ابسولي ديال لا شارج في اب. لونيتي ديالو يا اما الكولوم في المتر او الدوباي. راه ديجا وريتكم كيفاش ندوزو من الدوباي للكولوم بمتر. لا سيري راه حطيتها في الجروب، لحتى لكم في الجروب واتساب. واش ما داخلينش كاملين؟ بور لا سيري راني حطيتها في الجروب، في الجروب واتساب، في الجروب اللي في ديال الواتساب. يلا donc غندوزو le champ électrostatique créé par un dipôle.
يلا dipôle électrostatique, le moment dipolaire. Voilà, غنديرو دابا le champ électrostatique créé par un dipôle. Allez-y. Finissez la brosse, la brosse, la brosse. يلا. Le champ électrostatique ou bien le potentiel, le potentiel créé par un dipôle. دونك عندي واحد لو ديبول غادي نعاود نرسم هذاك الشيء داكوغ. دونك عندي واحد ديبول ها هو، عندنا هنا موان كيو، هنا بلس كيو، دونك هنا سي ا، هنا بي، عندي هنا واحد البوان ام داكوغ. دونك فوالا حاولوا ترسموهم قاد عفاكم حيتاش انا ما عنديش مسطره، حاولوا تجيبوهم قاد نتوما صافي. دونك هادي سي لا ديستانس ار ا، هادي سي لا ديستانس ار بي، هادي لي لوز سي لا ديستانس ار، هذا سي لا بروجيكسيون اورتوغونال، دونك هنا سي اش. سي كلير. دونك عندي واحد لي زونغل، دونك عندنا هنا لونغل تيتا، هادي سي لونغل تيتا، هادي حتى هي سي لونغل تيتا داكوغ. غادي نعطيكم واحد لي دوني، دونك هادي سي لونغل بيتا ها هي، الوغ هادي بيتا وهادي بيتا. دونك عندنا ار ا موان ار بي ايكال ا كوسينوس تيتا، وعندنا ار ا ار بي راه تقريبا هي ار او كار داكوغ. فوالا هادو هادشي اللي عندنا سي كلير. دونك هنا البوان او، هاد لا ديستانس هادي هي ا سور دو، وهادي هي ا سور دو. دابا شنو بغيت نحسب؟ بغيت نحسب لو بوتونسييل. راه ديكا شوف راه بعض المرات هاد الديبول راه كيحطوا لك نيشان، كيقول لك عطيني ليكسبرسيون او لا ديمونطري على ليكسبرسيون ديال لو شون الكتروستاتيك كريي باغ ان ديبول. دونك عندي لو بوتونسييل ou bien le champ. غنبداو بلو بوتونسييل. دونك البوتونسييل في البوان ام شنو هو؟ دونك اون اشنو؟ يلا في في البوان ام شنو هو؟ هو في ا ياك بلس في بي افيك، عطاوني ليكسبرسيون ديال كل حاجه. في ا شنو هي 1 sur 4 pi epsilon 0 d'accord. فاش نضرب الأ اشنو فيها؟ شارج بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ فيها شارج نيجاتيف، دونك هنا غادي تكون موان صافي. دونك هنا اش غتكون؟ هنا غادي تكون موان 1 فوا q sur RA d'accord. pour VB égale 1 sur 4 pi epsilon 0 q لأنها بوزيتيف سور ار 2. دونك اش غيولي عندنا؟ دونك غيولي عندنا لو بوتونسييل في البوان ام ايكال 1 سور 4 بي، غنعمل 1 سور 4 بي ابسيلون 0 داكوغ حتى كي نعملو كاع اش غيبقى عندك؟ غيبقى عندك 1 سور ار بي
moins 1 sur RA. D'accord. وحدوا المقام هنايا اش غيولي عندنا؟ غيولي عندنا في البوان ال شنو هي Q sur 4 pi epsilon 0 facteur شنو؟ RA moins RB sur RA RB. D'accord. Donc شنو قلنا؟ إلا لاحظتي بلي RA moins RB راه هي هادي. داكوغ. دونك إلا خدينا احنا شنو بغينا RA moins donc RA moins RB. دونك راه هي لا بروجيكسيون أورتوغونال اللي هي هاد لا ديستونس AH صافي اللي هي A كوسينوس تيتا. سي كلير. و RA RB شنو هي؟ راه هي R أو كاري. غنسمي هادي واحد وغنسمي هادي جوج وغنسمي هادي 3. دونك غادي نرومبلاسيو ال 1 و 2 في 3. داكوغ. mettons اشنو؟ mettons 1 et 2 dans 3. Il vient شنو غنلقى؟ دونك غنلقى بلي VM égale V في البوان M égale à Q sur 4pi epsilon 0. ياك فاش غتضرب؟ غتضرب في A cos θ sur R au carré. داكوغ. واش مفاهمين؟ غتضرب في A cos θ sur R au carré. واش كاين شي سؤال هنايا؟ غادي نجي نشوف واش كاين شي كيسيون باش نكمل. سي كلير؟ ياك غاديين معايا مزيان؟ نكمل. يلا اليزي. دونك سير معايا. يلا واش هنا واضح؟ اليزي يلا يلا. يلا شنو قلنا قبيله؟ شنو قلنا؟ قلنا بلي ها هو نيس بلا ما نعاود نكتب. قلنا بلي لو مومون بيبولار دير واحد اشنو؟ دير واحد لو ديبول هو كيو في ا بي ياك. لا نورم ديال هادي شحال غيساوي؟ دونك هنا انا بغيت لا نورم ديال هادي شحال غيساوي؟ لا نورم ديال بي غتساوي هي كيو. داكوغ. لا نورم ديال لا نورم راه هي كيو في لا نورم ديال ا بي. دونك لا نورم ديال ا بي هي لا ديستونس هادي ياك. دونك غتكون هي ا. سيتادير هاد كيو ا هادي شنو كتمثل؟ لا شارج فوا ا راه هي هو لو موديل ديال لو مومون ديبولار. داكوغ. دونك هذا شنو هو؟ هذا راه هو اشنو هو؟ فوالا هذا هو بي. سي كلير. دونك اش غيولي عندنا؟ ايكال هذاك لو بوتونسييل غيولي كيساوي بي في كوسينوس تيتا sur 4 pi epsilon 0 r au carré. داكوغ. واش مفاهمين؟ دونك شوف شنو معايا شنو غندير الله يرضيك. تبع معايا مزيان شنو غندير. غادي نضرب في الار ونقسم على الار. دونك غنمولتيبلي فوا ار ونديفيزي بار ار. ما درت والو. اش غيولي كيساوي هادشي؟ دونك غتولي ايكال بي فوا ار فوا كوسينوس تيتا sur 4 pi
epsilon 0 r à la puissance 3. دونك هادي شناهي؟ اجي معايا واحد الانتباه الله يرضي عليك، تبع معايا بي سكالير ار شحال كتساوي هادي؟ دونك هادي راه هي بي فوا ار فوا كوسينوس تيتا. دونك بي ار كوس تيتا شناهي؟ راه هي لو مومون بيبولار برودوي سكالير لو فيكتور ار. دونك فينالمون اشنو غنلقى؟ فينالمون on trouve V في البوان M égale P scalaire R sur 4P epsilon 0 R à la puissance 3. Voilà l'expression de le potentiel électrostatique créé par un dipôle. دونك خاصك تكون عارفو شحال كيساوي، فاهمين؟ خاصك تكون عارفو شحال كيساوي. سير معايا لو شون الكتروستاتيك. دونك هذا راه هو الكيسيون الاولى واقيلا في لاسيري، كيسيون ان في لاسيري. سير معايا عافاك لو شون الكتروستاتيك créé par un dipôle. يلا لو شون الكتروستاتيك. Le champ électrostatique créé par un dipôle. Le champ E au point M créé par un dipôle. Déjà, عندي l'expression ديال le potentiel, ياك؟ دونك شنو كنعرفو؟ يلا on sait que V ou bien E شنو تساوي؟ E شنو كتساوي؟ دونك E في البوان M égale moins grade اشنو؟ موان غراديون ديال في في البوان ان. داكوغ؟ دونك كتقولوا لي وشنو هما؟ شنو هو السيستيم دو كوردوني اللي خدامين به؟ راه بي خدامين بلي كوردوني بولار. دونك عندك ار هنا غادا تكون او ار، داكوغ؟ وهنا غيكون او تيتا خدامين بلي كوردوني بولار. سي كلير؟ دونك اش غيولي عندنا؟ avec le gradient في les coordonnées polaires رانا عارفو، c'est-à-dire يولي عندك E في البوان M اش كتساوي؟ égal à moins la dérivée partielle de V par rapport à R suivant ER plus 1 sur R la dérivée partielle de V par rapport à θ suivant Eθ. نمشي نحسب كل وحده بوحدها. يلا افيك حاولوا تحسبوا الله يرضي عليكم شحال لا ديريفي ديال في بارابور ا ار ايكال. دونك كنخدم بهاد ليكسبريسيون هذا، نخدم بهذا داكوغ، ما تخدمش بالاخراني اللي وصلنا ليه، خدم بهذا. دونك اش غيكون عندك؟ سي لا ديريفي بارابور ا ار ديال اش؟ ديال P cos θ P cos θ sur 4P epsilon 0 R au carré. دونك هادو كونستونت يخرجوا، اش غيبقى عندك؟ دونك غتبقى عندنا P cos θ sur 4P epsilon 0 la dérivée par rapport à R ديال 1 sur
ار او كار. دونك حسبوها لي عافاكم نشوف غير واش مازال كيبان. ياك كيبان مزيان. يلا حسبوها. دونك حسب لي لا ديريفي بارابور ار وحسب لا ديريفي بارابور تيتا. دونك حسب لا ديريفي بارابور تيتا. دونك هنا كنعتبرو تيتا كونستونت غتخرج. ندوزو للثانية دي رون في سور دي رون تيتا ايكال دي رون سور دي رون تيتا ديال اش ديال بي كوس تيتا سور 4 بي إبسيلون 0 ار او كاري. داكوغ اللي غادي تساوي لك بي سور 4 بي إبسيلون 0 ار او كاري دي رون سور دي رون تيتا ديال اش ديال سينوس تيتا. يلا حسبوها دي عافاكم. نجيب غير الشارجور باش ما يطفاش التليفون. يلا حسبها عافاك حسب. يلا شحال لقيتو لو شون الكتريك؟ شحال لقيتوها؟ واش حسبتو ولا لا؟ حسبتوش؟ يلا دونك شحال غتساوي هادي؟ هادي شحال غتساوي؟ دونك لا ديريفي ديال 1 سور ار او كار ردوها ار على بويسونس موان 2. داكوغ غادي تخرج لك موان 2 فوالا سور طن موان 2 سي موان 2 سور ار على بويسونس 3. داكوغ غتخرج سور ار على بويسونس 3. دونك هنا غادي تخرج لك هادي ايكال موان 2 بي كوس تيتا sur 4pi epsilon 0 r à la puissance 3. D'accord. هادي شحال تخرج؟ هادي ايكال دونك لا ديريفي ديال سميتها ديال السين هي الكوسينوس. دونك السين فوالا لا ديريفي ديالها سي الكوس. لا ديريفي ديال السين سي الكوس. دونك اش غتبقى عندنا؟ لا ديريفي ديال شرا كوس اصلا راه ماشي سين. لا ديريفي ديال الكوس ايكال موان سين. دونك سي موان بي سينوس تيتا سور 4 بي إبسيلون 0 ار او كار. دونك شحال غنلقاو فينالمون؟ اش غنلقاو فينالمون؟ on trouve donc اش غيولي عندنا لو شون او في البوان ام ايكال دونك هذيك الموان غتدخل شنو غيبقى؟ غتبقى عندك 2 بي كوس تيتا سور 4 بي إبسيلون 0 ار على بويسونس 3 سويفون ار. داكوغ بلوس الثانيه دونك حتى موان مع الموان غتولي فوالا غتمشي غتبقى عندك بي سينوس تيتا سور 4 بي إبسيلون 0 ار
à la puissance 3 suivant E. D'accord? Donc, هنا غتبقى عندك 2 تمشي مع 2 غتبقى 2π. Voilà. أول expression ديال le champ électrostatique. C'est clair? بغيتوش فاكتوريزي وما بغيتوش ديروا راسكم. يلا. Voilà l'expression ديال le champ électrostatique. واش كاين شي سؤال؟ جو باس. ندوز نكمل. دونك نكمل. يلا. دونك غنمسح هنا. واش مفهوم هادشي؟ يلا سربوا معايا باش ندوزو لاكسيون دان شون اكستيريور سور ان ديبول. دابا غناخد واحد ديبول وغادي نحطو في ان شون اكستيريور. داكوغ؟ مثلا هاد البيت هذا اللي كنخدم معاكم منه فيه واحد لو شون او زيرو باغ اكزومبل. دونك غادي نحط فيه واحد ديبول. غنشوف لاكسيون ديال هذاك لو شون على هذاك لو ديبول. سي كلير؟ يلا واش هادشي مفهوم؟ شكون اللي عنده شي كيسيون؟ يلا شكون اللي عنده شي كيسيون؟ ما كاين حتى كيسيون. جو باس. دونك ندوز. Allez-y. Action d'un champ extérieur sur un dipôle. Action d'un champ extérieur sur un dipôle. Action d'un champ extérieur sur un dipôle. دابا هذاك لو ديبول غادي نحطو في واحد لو شون اكستيريور. داكوغ؟ دونك عندي واحد ديبول غادي نحطو في ان شون اكستيريور. ففي هاد لاكسيون غادي نخدمو جوج ديال لي كا. فاش يكون عندي لو شون يونيفورم و لو شون نون يونيفورم. داكوغ؟ دونك غادي نديرو جوج ديال لي كا pour un champ uniforme et un champ non uniforme. Allez-y. Donc, c'est le champ est uniforme. يعني عنده la même valeur في كاع لي بوين اللي كاينين في ليسباس. داكوغ؟ دابا الا قلت لكم مثلا هاد لا صال هادي راها مكخي فيها واحد لو شون يونيفورم، راه فاش غادي نجي نميزوري لو شون في هاد البوين راه غنلقاه كيساوي لو موديل بيان سور اون موديل. غنلقاه كيساوي لو شون هنا كيساوي لو شون هنا. هذا هو لو شون يونيفورم. داكوغ؟ وحاط واحد لو ديبول الكتريك. سي كلير؟ وبغيت نشوف لاكسيون ديال هذاك لو شون على داك لو ديبول. دونك سي او اي يونيفورم. سي او اي يونيفورم. داكوغ؟ والكا الثاني سي او نو يونيفورم.
si E est non uniforme. Donc نبداو إلا كان عندي E uniforme ونبداو باش la résultante des forces appliquées. D'accord. أول حاجة غنشوفو la résultante des forces appliquées. La résultante F des forces appliquées. Alors, pour la résultante des forces appliquées, la force اللي غتابليكا على لو ديبول هي اللي كتابليكا في البوان A بلس اللي كتابليكا في البوان B، حيت لو ديبول كيتكون من دو بوان وكل بوان فيها واحد لا شارج الكتريك. داكور. دونك لا ريزولتونت دو فورس ابليكي هي F. اش كتساوي؟ كتساوي F au point A plus F au point B. D'accord. Avec شنو هي F في البوان A وشنو هي F في البوان B. يلا avec F في البوان A منساش بلي الديبول راه في البوان A عنده اون شارج موان كيو وفي البوان B عنده اون شارج بلس كيو. داكور. ومحطوط في واحد لو شون يونيفورم. هذاك لو شون يونيفورم عنده واحد لا فالور كونستانت هي او زيرو. داكور. دونك اف في البوان ا اش غتساوي لك؟ هي موان كيو فاش مضروبه في او اللي هي موان كيو فوا او زيرو. داكور. موان كيو فوا او زيرو. وشنو هي اف في البوان بي؟ اف في البوان بي اش كتساوي؟ هي كيو فوا او زيرو، سيتادير بلوس كيو فوا او زيرو، لان في البوان بي عندي لا شارج بوزيتيف. دونك شحال اف؟ هي زيرو. دونك اف في البوان او بيان اف توتال، اف لا ريزولتونت ايكال شنو؟ ايكال زيرو. سي كلير؟ فوالا لا ريزولتونت اللي كتكريا في واحد لو ديبول، وهذاك لو ديبول محطوط في واحد لو شون يونيفورم اي نول. داكور. سي كلير؟ دونك اف ايكال زيرو، سيتادير لا فورس اللي كتابليكا على هاد لو ديبول هذا اي نول. دونك راه ما كيدير لا روتاسيون لا ترانسلاسيون او بوان. فوالا سي بون. اليسي. دونك سير معايا دابا غادي نمسح هادي وندير لو مومون ريزولتونت. يلا سي بون. ما كاين حتى شي سؤال ياك؟ سير معايا لو مومون ريزولتون. يلا لو مومون ريزولتون. سير نمشي اجي نكتبو هنايا، نمسح هادي ونكتب بلا ما نمسح هنايا. يلا نكتبو لو مومون ريزولتون، مي نتوما ديروها تحتو صافي، ديروها تحتو. Allez-y, donc le moment résultant, voilà. Yalla. Donc le moment résultant par rapport au point O. Le moment résultant par rapport au point O. Donc c'est OA. Produit vectoriel. La force fait le point A plus OB. Produit vectoriel. La force fait le point B. Donc شنو هي FA وشنو هي FB؟ FA راه هي Q موان Q او زيرو، FB هي Q او زيرو. دونك اش غتبقى عندك؟ غتبقى عندك هي EA
vectoriel moins Q fois E0 plus EB vectoriel Q fois E0. D'accord. Donc, إلا خرجت هاد الموا اش غيولي عندك؟ اش غيولي عندك هي موان او ا ياك فيكتوريال كيو او زيرو بلس او بي فيكتوريال كيو او زيرو. دونك موان او ا راه هي ا او سي كلير. دونك اش غتولي عندك؟ هاد كيو نجيبها هنا نعمل بها غتولي عندك كيو ياك فاكتور AO plus OB vectoriel E0. Donc شنو هي AO plus OB؟ هي AB. داكوغ. هادي راه هي AB. هادي هي اشنو؟ هي AB. هاي. دونك اش غيولي عندنا؟ غتولي كتساوي ايكال Q في AB vectoriel E0. وشنو هي كيو ا بي؟ هي لو مومون ديبولير. فوالا هي لو مومون ديبولير. دونك هادي شنو هي؟ هادي راهي بي. هادي راه هي بي. دونك فينالمون اش غنلقاو؟ فينالمون اون تروف شنو؟ بلي le moment par rapport au point O, اش كيساوي؟ راه هو P le moment dipolaire vectoriel E0. D'accord? Voilà l'expression ديال le moment résultant. Voilà l'expression du moment résultant. واش كاين شي سؤال؟ واش مفهوم؟ سي كلير؟ يلا جو باس نكملو. دونك هذاك لو برودوي فيكتوريال يلا. دونك هاد لو برودوي فيكتوريال لا نورم ديالو غتكون هي لا نورم ديال بي في لا نورم ديال او في سينوس لونغل اللي بيناتهم. داكوغ. دونك هادو غتكون اجي نكتبوها هنايا. اجي نكتبها هنا عافاكم. دونك لا نورم نورم دو بي فيكتوريال او زيرو ايكال غتكون هي لا نورم ديال اش؟ لا نورم ديال بي. داكوغ. فاش مضروبه في لا نورم ديال او زيرو في سينوس لونغل بيتا. دونك الا كانت بيتا ايكال زيرو فهادو الا كانت بيتا ايكال زيرو نورمالمون سينوس زيرو هي زيرو. داكوغ. الا كانت بيتا ايكال بي يعني ايكال بي سينوس بي تا هي شحال؟ دونك سي زيرو. دونك هنا عندي جوج ديال لي فالور يا اما تكون بيتا ايكال زيرو اولا بيتا ايكال بي. سي كلير. دونك لو مومون فوالا. اها نسينا والو. دونك هنا سي بيتا ايكال زيرو. هنا كيكون عندي ايكيليبر ستابل. دونك ايكيليبر ستابل بي والاو زيرو
كيكونوا parallèles. D'accord? أو لا تكون إيكالا بي. بيتا إيكال بي. تكون عندك بيتا إيكالا بي. دونك هنا كيكون إكيليبر انستابل. بي و الأو زيرو أنتي باغالي. أنتي باغالي. داكوغ. ألوغ بالنسبة للأخرى غادي تعتبروا لو شون ماشي يونيفورم. سيتادير لا فورس هذيك لا فورس ما غاديش تكون كتساوي زيرو. لا فورس ريزولتونت ما غتساوي زيرو. سي كلير. ديروها بوحدكم عافاكم. اليزي حاولوا ديروها لراسكم باش نكمل. يلا يلا. واش كاين شي سؤال؟ دونك غنمسح باش ندوز الفيكتور بولاريزاسيون. يلا غنمسح باش ندوز الفيكتور بولاريزاسيون. هادشي انا غنحطو لكم ديطاي في ليكو في لي فيديو. داكوغ. دونك جيسبر يكون هادشي واضح. غادي نمسح باش ندوز الفيكتور بولاريزاسيون. اليسي يلا. مي قبل ما ندير نشوف واش باقي داك الشيء واضح. واش كاين شي كيسيون؟ الوغ قبل ما ندوز الفيكتور بولاريزاسيون غادي ندير لينيرجي. بعدا باقي ما درتهاش. باقي ما درتش لينيرجي. L'énergie potentielle d'un dipôle dans un champ. L'énergie potentielle d'un dipôle dans un champ. Énergie potentielle énergie potentielle d'un dipôle dans un champ. Allez ici. Donc عندي واحد الديبول في واحد لو شون وبغيت نحسب l'énergie potentielle ديالو. D'accord? Donc l'énergie potentielle هي Q في dV, n'est-ce pas? Donc il y a Q fois VB moins VA. Allez-y. Le marqueur.
Donc, défini par W, P égale Q facteur VB moins V. Donc, VB moins VA, il y a DV. D'accord? Quand vous voulez VB moins VA, il y a DB. C'est clair? Donc, il y a Q DV. C'est DV. Donc, DV, normalement, c'est grade V fois AB, n'est-ce pas? Donc, il y a grade V égale à Q, le gradient de V, فاش AB. انتم حاولوا تحسبوا الجراد ديال في داكوغ وضربوه في AB. سي كلير. شنو هي الجراد في؟ هي موان او ياك، لان او هي موان جراد في، جراد في هي موان او، دونك هذه هي موان لو شون. هذه سي موان او. يلا حنا برققنا هذه شنو هي؟ وشنو هي هذه؟ هذه شنو هي؟ ما ندوروش على اساس الاو، فهمتوا؟ هانتوما سيروا من هنا. هذه راه هي بي، فوالا هي بي. الوغ شنو غيكون عندك؟ الوغ شنو غيولي عندنا؟ دبليو بي ايكال موان بي سكالير او. دونك هادي امتى غادا تكون ماكسيمال وامتى غادا تكون مينيمال، امتى غادا تكون ماكس وامتى غادا تكون مين. دونك ماكس ملي كتكون انرجي بوتونسيال ماكسيمال، واش كنكونوا في ليطا ستابل ولا ليطا انستابل؟ ملي كتكون عندي انرجي ماكسيمال راه كنكونوا في ليطا ستابل ولا انستابل؟ اليسي عطاوني امتى غادا تكون ماكس امتى غادا تكون مين، وملي كتكون ماكس واش غتكون ستابل ولا انستابل، وملي كتكون مين واش غتكون ستابل او لا انستابل. يلا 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 كنتسناكم. يلا سربي سربي سربي. راه برودوي سكالير ساهل غادي تحسبو، داكوغ؟ دونك راه ساهل تحسب هذا برودوي سكالير. غتبقى عندك سي موان بي فوا او كوسينوس تيتا، داكوغ؟ دونك الماكسيمال سيتادير دبليو بي شحال غتساوي؟ الماكس نورمالمون سي تيتا شحال؟ تيتا زيرو او بيان لا تيتا ايكال بي في الماكس، حيتاش كوس بي هي موان زام مع الموان غتولي بلوس، دونك غتولي دبليو بي ايكال بي فوا او. دونك l'énergie maximale la correspondant à l'état instable, d'accord? On a instable, l'état instable. Pour le min, cet état égal à 0, cos 0 c'est 1, donc on a WP égale moins P E. C'est dans l'état stable. دونك شحال ما كانت الانرجي كبيره شحال ما كتكونش ستابل، داكوغ؟ ما كتكونش مستقر. دونك عندك الانرجي بزاف كتكون اكتيف كتحرك، دونك ماشي ستابل، انت انستابل. سي كلير. دونك فوالا نمشيو دابا للفيكتور بولاريزاسيون. واش مفهوم هادشي؟ يلا كاين شي سؤال؟ واش كاين شي سؤال؟ فوالا
مين ستابل والماكس انستابل اكزاكتوم هي هاديك. سي كلير. دونك شحال درنا ديال الوقت دابا؟ درنا 1 دونك راه بحال الا فوالا قال الكوانتيك غنصيفطو لكم غدا في الصباح، يعني اللايف اللي كان اليوم. المهم حيت الكوانتيك باقي محطيت فيه حتى فيديو، غدا غادي نحطو تا هو. يلا سي كلير. واش هادشي مفهوم؟ جو باس. يلا ندوزو الفيكتور بولاريزاسيون. Allez-y. Vecteur polarisation. يلا فيكتور بولاريزاسيون ندير واحد ديليكتريك. خليو هذا نكتب هنا فيكتور بولاريزاسيون. هادشي راه غيتحط ديطاي في الفيديو داكوغ. تقولوا هذاك حفظناه ولا شي حاجه، راه غيتحط بلي ديطاي هادشي كاع. فاش بقاو غنعطيكم دي زيكزامبل في موليكول وغير حيت دابا لايف ما غاديش نبقى نديطاي، ما يقدنيش الوقت. فيكتور بولاريزاسيون. الوغ بالنسبه للفيكتور بولاريزاسيون الا خديت واحد لو ديليكتريك داكوغ ان ميليو ديليكتريك، فلو ميليو ديليكتريك هو واحد لو ميليو ايزول داكوغ كيتكون من دي موليكول. سي كلير. وهادوك لي موليكول راه كيلعبوا لو رول ديال واحد لي ديبول. راه الا خدينا موليكول اش 2 راه عباره على ديبول الكتريك. وانا نقول لكم علاش ديبول الكتريك. شنو قلنا؟ ديبول الكتريك هو واحد لي دو شارج، وحده كتكون بوزيتيف وحده نيجاتيف، وبيناتهم واحد لا ديستانس صغيره. دونك الا خدينا لا موليكول اش 2 راه مثلا لاش 2 دايره بحال هكا ياك. هادي هنا اش هي واحد لا موليكول ماشي لينيير. سي كلير. دونك الالكترونيغاتيفيتي ديال الاكسجين كبر من الالكترونيغاتيفيتي ديال الهيدروجين. سيتادير هاد لي زيليكترون هادو البارطاج ديال لي زيليكترون غيتجر فيغ الاكسجين داكوغ. هاد لي زيليكترون غيتجروا فيغ الاكسجين. دونك ملي غيتجروا فيغ الاكسجين هنا غتولي عندنا واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف، ودونك هنا غتولي عندك اون شارج بارسيال بوزيتيف، وهنا عندك اون شارج بارسيال بوزيتيف داكوغ. دونك هذاك لو مومون بيبولير اللي كنتو كتحسبو كنتو كتلقاوه داير بحال هكا ياك. هادي بحال هكا في الليزون شيميك جو بونس قريتو هادشي في الليزون. الوغ هاد لا موليكول اش 2 راه عباره على دي بول الكتريك حيت عندها واحد لا شارج بوزيتيف نيجاتيف وعندها اون شارج بوزيتيف، وبيناتهم واحد لا ديستانس صغيره بزاف. راه هادي راه عباره على اشنو؟ عباره على واحد اشنو؟ ان ديبول الكتريك داكوغ. دونك الا خدينا ان ديليكتريك
راه كيكونوا فيه بزاف ديال لي موليكول مثلا من غير H2O كيكونوا فيه بزاف ديال لي موليكول هذوك لي موليكول راه جو لو رول دان ديبول راه عباره على سون دي ديبول الكتروستاتيك ou bien ديبول électrique سي كلير الوغ بالنسبه للفيكتور بولاريزاسيون هو لا فارياسيون ou bien la dérivée ديال le moment bipolaire par rapport le temps par rapport le volume pardon ماشي par rapport le temps par rapport le volume كناخذ واحد دي électrique d'accord كناخذ واحد دي électrique un دي électrique من هاد الدي électrique كناخذ واحد ليليمون d'accord واحد البوان d'accord واحد ليليمون دي تو فلو فيكتور بولاريزاسيون كنسميه بي اش كيساوي كيساوي لا ديريفي دو بي دونك هنا سي الفيكتور بولاريزاسيون في البوان d'accord sur D2 في البوان A voilà le vecteur polarisation بحيث هاد البولاريزاسيون عندي فيه une densité ديال لي شارج هو باش كنحسب لا دونسيتي ديال لي شارج دونك بالنسبه لا دونسيتي دي شارج فكاين دونسيتي سورفاسيك وكاينه لا دونسيتي فوليميك كاينه سيغما وكاينه غو داكور دونك عقل على الله يرضيك هذا هو غادي نونكادري عليه وغادي نمشيو نحسبوا لا دونسيتي دي شارج افيكتيف جو بونس راه حطيتها لكم في لاسيري دونك من هنا كنجبدو لا دونسيتي surfacique de charge et la densité volumique. D'accord? De charge, bien sûr. De charge. بالنسبة la densité surfacique, هي sigma égale P scalaire N. و N هي لا نورمال على هذيك لا سيرفاس داكوغ هذه هي ديك سيغما اللي كنتو كديروا سيغما كنا كنخدموا بها سيغما في اس 2 ما كناش كنعرفوا ديك الساعه شي حاجه سميتها بولاريزي ما كناش كنعرفوا دي الكتريك دابا هذيك سيغما ولاش كتحسب داكوغ كنسميوها سيغما بي لا دونسيتي سورفاسيك دي شارج دو بولاريزاسيون داكوغ و دونسيتي فوليميك دو شارج دو بولاريزاسيون هي رو بي ايغال موان grade moins divergence de V, de P, d'accord? Moins divergence de P. هادو تاهما من العلاقات اللي تزادونا في الاسكال سيغما في سكالير ان وغو بي فوالا اهو c'est clair densité surfacique et la densité volumique فاهمين دونك هاد العلاقات مهمين بزاف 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 واضح اليزي فوالا دونك كتبوا هادشي ونكمل يلا الميكانيك كونتيك لا غنديرو لي غايون غنهضروا بعدا اون جينيرال على لا ميكانيك كونتيك منين جات الوقت اللي بانت فيه داكوغ اللي بان فيه لا ميكانيك كونتيك سي لا ليميت ديال لا ميكانيك كلاسيك دونك لا ميكانيك كلاسيك سالات كانوا دي فينومين ما قدراتش لا ميكانيك كلاسيك انها توصفهم جات لا ميكانيك كونتيك دونك لا ميكانيك كونتيك غادي نبداو بالكور نوار غايونمون ديال الكور نوار
عاد ندوزو لوا دو وين لوا دو ستيفان ونديرو لي في فوتو الكتريك ولي في كونط. سي كلير. دونك اون اريت لا. انا غنشوف الا قدرت دابا غادي ندير لا ميكانيك كونتيك. سينو الكونتيك خاصني تنحط فيه لي فيديو. راه لي فيديو ديجا غدا غادي نحطهم لكم. داكوغ. غدا غنحاول نحط لو ماكسيموم ديال لي فيديو. عافاكم خدموا هادو ضروري خدموهم. غادي نحط لكم لي فيديو فيهم شابيتر 1 باش نديرو هذيك لا سيري. بون كوراج والله يوفق.